السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة. بغيت نشارك معكم واحد الخريجة زوينة غادي نديروها اليوم ان شاء الله. غادي نمشيو للبحر وها نتوما معايا، وغادي نشارك معكم الخرجة من الدار حتى لابلاج ان شاء الله، نوصلوا على خير وبخير. وها نتوما معايا، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش جيم وما تنساوش الاشتراك. وشكرا لكم، شكرا بزاف بزاف. وها نتوما معايا.